لو انت عايز تعمل فكرة بديل الرخام وبديل الخشب، انا جايب لك 3 افكار في منتهى الجمال، وجايب لك الطريقة بتاعتهم، طريقة التركيب. اهلا بيكم، معاكم امير اسعد من قناة ديكور ورسم. وهنبدأ بالحائط اللي قدام حضراتكم ده. بتعمل الشاسيه الاول، بتجيب نجار يعمل الشاسيه زي ما حضراتكم شايفين كده، وبعد كده بتبدأ تجيب بديل خشب وبديل رخام. زي ما حضرتك شايف كده، بتاخد مقاس بديل الخشب وبتبدأ تقطع بالصاروخ او بتقطع بصفيحة منشار، وطبعا بالصاروخ بيكون افضل. اول قطعة بتبدأ من الشمال، لان الجزء اللي على الشمال ده اللي هيكون الواجهة او الداخلة، فلازم تظبط من عنده علشان الشكل يطلع كويس. والجنب التاني طبعا بتسايسه لحد ما يتظبط ده في الاخر خالص، مفيش مشكلة. بس مهم اللي انت تبدأ من اول الحائط، علشان ده الشكل وده الداخلة بتبدأ بيه. بتبدأ تقطع لو في مكان علبة كهرباء. طبعا بديل الخشب ده البي في سي، وده افضل حاجة ممكن تشتغل بيها. هنا بتعمل خلع لمكان الشاسيه، وبتبدأ تقطع أجزاء الصغيرة اللي فوق. طبعا الحائط اللي زي كده بتبدأ تحدد بديل خشب وبديل رخام بعد ما بتعمل الشاسيه، علشان تاخد المقاسات وبتبدأ تجيب بديل خشب وبديل رخام. يعني لو عندك حائط مش تعرف تجيب مثلا الخامات بتاعته لما تعمل الشاسيه الخشب ده، او تاخد من مقاسات من النجار قبل ما يعمله، وتقدر تجمع بديل الخشب وبديل الرخام. طبعا بيكون لوح واحد زي ما حضراتكم شايفين كده. بنبدأ نقفل، وبعد ما بنقفل بديل خشب بنبدأ نجيب لوح بديل الرخام وبناخد مقاسه على اللوحة. وطبعا لما بتيجي تعمل الشاسيه الخشب بتخلي النجار يعمله بعرض اللوح اللي هو 1.22 متر، علشان لما تيجي تركب اللوح بتاع بديل الرخام بيبقى نفس العرض، فبيجي ما بيتقصش منه، بيتقص بس من جنب واحد. علشان كده لما تيجي تعمل الشاسيه بتعمله نفس العرض بتاع اللوح بديل الخشب ذات نفسه، لان الخشب بيجي قد لوح بديل رخام بالظبط. هنا بتبدأ تظبط كل الاتجاهات، وخاصة يمين وشمال، لان كده كده فوق وتحت بيبقى قد اللوح. هنا حطينا سيليكون على مكان علبة الكهرباء، وطبعنا اللوح بدل ما ناخد مقاسات، وطبعنا مكان الحامل بتاع الشاشة. بتحط لزق وبتحط سيليكون عظم، وبعد كده بتبدأ بيطبع مكان العلب بالظبط، وبيطبع مكان الحامل بتاع الشاشة، ومش بتحتاج تاخد مقاسات وبيطلع مظبوط زي ما حضرتك شايف كده. بعد كده بتجيب سيليكون عظم تركي. طبعا يفضل ما يكونش اللون الاسود ده، بس هو ده اللي جه فعشان كده اشتغلنا بيه. يفضل يكون اللون الرصاصي زي ما حضرتك شايف، يكون سيليكون عظم تركي، ويكون الأنبوبة الصاج، ده أفضل حاجة. بتوزع على اللوح 2 أنبوبة سيليكون عظم تركي، ده بيخليها ماسكة كويس جدا وبطريقة محترمة، ومفيش أي حاجة ممكن تطلع بعد كده من كل الاتجاهات. بعد ما عملنا ركبنا الواجهة بتاعة اللوح، فبنبدأ نقطع الشرايح الصغيرة بتاعة المراية اللي في الجنب زي ما حضراتكم شايفين كده. وهقول لك حاجة في المراية برضك هتخليها شكلها في منتهى الشياكة. تبدأ تحط عليها السيليكون العظم وبتبدأ تركبها زي ما حضراتكم شايفين. وطبعا الحائط ده بيطلع شكله شيك جدا زي ما حضرتك شايف كده. بتبدأ تجيب بقى اللون نفس لون بديل الرخام، وبتبدأ تقفل الزوايا بتاعة القطع بديل الرخام عشان شكلها تطلع زي ما حضرتك شايف كده، يكون مفيش لحام. اللحام بيبقى متقفل وبيبقى شكله كويس جدا زي ما حضراتكم شايفين كده. يعني الحائط ده طبعا ينفع 3 متر، لو انت عندك حائط 3 متر ينفع، او اقل شوية 82 برضك يطلع شكله كويس. لكن من اقل 2.5 طبعا بتشوف له فكرة تاني زي ما حضرتك شايف كده. في منتهى الشياكة والتقفيل طبعا حضراتكم اللي تحكموا عليه. وحائط زي كده لو انت عملت الفكرة دي، الميزة اللي انت بتشوف فيديو قدام حضرتك هتنزل تلاقي الخامات دي موجودة، هتنفذ هيطلع نفس الشكل. مفيش اي مشكلة غير لما بتجيب صورة من على النت وتنزل تدور على بديل رخام ما بتلاقيهوش، او بديل الخشب. الخامات دي موجودة. هنيجي للحائط التاني، وده بيكون الاوبن بوك. طبعا اجيب لك 3 افكار يعني مختلفين شوية بحيث اللي انت تختار منهم. ده حائط العرض بتاعه 4 متر. طبعا هنا بديل الرخام كان فيه كسر في الزاوية، فانت بتبدأ بقى تشيل الكسر ده، وبتشيل الاتجاه بتاعه من اللوح التاني علشان تظبط المقاس بتاعك، وتبدأ تاخد مقاساتك عشان الكسر كان جاي من فوق. وطبعا يعني كان كويس اللي هو جاي في اول 5 سنتي، دي مش واخدة من الرسمة،
فانت بتبدأ تشيل 5 سنتي يمين وشمال. الاوبن بوك بيدي شكل تجميعة، في ناس بتفضله وفي ناس مش بتفضله، بس هو بيتباع طقم واحد مش بيتباع باللوح، وطبعا بيكون اغلى من بديل الرخام شوية. يعني بديل الرخام اللي في اول الفيديو ده 650 700 جنيه. عندك الاوبن بوك ده يعني الطقم على بعضه بيبقى من 2.5 وانت وطالع كده، حسب بقى عليه طبقة حماية لامعة او لأ. وطبعا طبقة الحماية دي، طبقة اليوفي دي مهمة تكون في اي بديل رخام تكون هتجيبه طبعا. زي ما حضرتك شايف ده بديل الخشب 20 سنتي. بنبدأ عشان احنا هنبدأ من الجنب اللي على الشمال، فبتبدأ تشيل الطرف اللي هو بيبقى موجود فيه ده عشان تبدأ يعتبر بمربع مظبوط، ما يكونش فيه اي زيادات. وده طبعا بديل خشب البي في سي المستورد، حاجة محترمة جدا. اي اسعار عايز تسألني عليها حط لي في كومنت وانا هرد على حضراتكم. ببدأ اول حاجة احدد الجزء بتاع بديل الخشب، لان ده مهم جدا، لان انا هبدأ برضك من الجهة اللي هي عليها دخلة الشقة، دخل باب الشقة. فطبعا اول حاجة لازم تظبط الجزء اللي على الشمال ده، لان ده في الدخلة، وبعد كده بتجيب اخر جزء ناحية البلكونة حسب بقى ما بيجي معاك. هنا بنبدأ ناخد مقاسات كل حاجة، بناخد مقاسات بديل رخام والستيل وبديل خشب. هنا بقطع في الجبس لان الحائط كان فيه مش مظبوط والجبس كان طالع ونازل، فانا فضلت ادخل بديل الرخام جوه الجبس حوالي مثلا نص سنتي او حاجة، وده بيكون افضل حاجة. هتشوف الفينش دلوقتي. وطبعا لو انت هتعمل حاجة زي كده يفضل ان انت تعالجها للعميل، علشان ما تسيبلوش برضك حاجة يجيب صنايع تاني ويبقى بالنسبة له شايف اللي هي قصة. فانت بتجيب حتة معجونة معاك، وبتجيب لون ابيض مطفي بلاستيك، وبترمها زي ما حضراتكم هتشوفوا. هنا بدأنا نقطع المقاس، وهنا مكان علبة الكهرباء بنعمل السيليكون علشان نطبع، ما بناخدش مقاسات. وطبعا احنا محددين على الحائط مكان بديل الرخام، اللوح الاول واللوح التاني. فانا حطيت مكان اللوح الاول، وبعد كده بدأ يطبع لي اماكن علب الكهرباء من غير ما اخد اي مقاسات زي ما حضراتكم شايفين كده، وبتتقطع بكل سهولة، والموضوع بيكون سهل جدا. اي لوح بديل الرخام يفضل ان انت تديله 2 سيليكون عظم تركي. السيليكون العظم التركي ده افضل حاجة ممكن تشتغل بيها بديل الرخام وبديل الخشب. بتوزع شكل زجزاج او بتوزع بالطريقة دي، المهم ما يكونش فيه مسافات كبيرة ما فيهاش سيليكون. اللوح بياخد 2 انبوبة سيليكون عظم، ويفضل تكون الانبوبة الصاج دي مهمة جدا، لان في يعني حاجات تركي دلوقتي في السوق بس بتبقى بلاستيك وما بتبقاش قوية، او بتبقى مضروبة يعني. فانت يفضل ان انت تجيب سيليكون عظم تركي يكون الانبوبة الصاج. هنا بنبدأ نثبت اول لوح. مهم جدا ان انت تمشي على الخطوط اللي انت شغال عليها، علشان ما تجيش تركب بديل خشب تلاقي الدنيا اختلفت معاك ولا حاجة. فانت بتفضل ان انت تركب اللوح مكان ما انت محدد. عشان كده انا في البداية حطيت بديل الخشب وخدت مقاساتي، علشان هتشوف في الاخر النقطة دي هتكون مهمة جدا. ببدأ اجمع طقم الاوبن بوك زي ما حضراتكم شايفين كده. مهم جدا اللحام ده تضغط كويس جدا وانت بتركب، علشان تلم اللحام وما يبقاش يعني باين على قد ما تقدر. زي ما حضراتكم شايفين بتقفل، ومن الجزء اللي فوق طبعا في كام ملي كده دخلوا في الجبسن بورد او نص سنتي، فدول بيعوضوا لنا اي عوجة في الجبس ذات نفسه. هنا طبعا ببدأ اقطع شرايح الستيل الذهبي ال5 سنتي. زي ما حضرتك شايف كده بتبدأ تديها سيليكون عظم تركي على ظهر اي حاجة بتشتغل بيها، تديها سيليكون عظم تركي. ده من انضف السيليكون اللي انت ممكن تشتغل بيه. بتثبت الشرايح الستيل جنب بديل الرخام على طول زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا بتتأكد اللي هو جنب بديل الرخام مباشرة، لأن لو في حتة بعدت عن بديل الرخام شكلها هتبقى مش حلو. فأنت بتبدأ بقى دلوقتي تشيل الستيكر بتاع بديل الرخام، وبتبدأ تحط اللزق العادي بتاعنا، وبعد كده بتبدأ تدي المعجون وتقفل
بحيث ان انت لحد ما تخلص الخشب، بديل الخشب يكون نشف شوية. فانت بتعملها في الوقت دوت اللي انت بعد ما بتركب الستيل، لان الستيل بردك بيبقى بتسيبه حوالي نص ساعة كده قبل ما تركب بديل الخشب. فيفضل ان انت تعمل الجزء اللي فوق ده معجون وتسيبه ينشف. هنا بنبدأ نوزع سيليكون عظم تركي بشكل عشوائي، بس يعني يفضل ان انت توزع على الاماكن البارزة في الظهر، علشان ده اللي بيقابل الحائط ويمسك كويس. هنا طبعا انت خدت مقاساتك في البداية، ودي نقطة هتريحك جدا. زي ما حضرتك شايف كده، يعني انت بتبدأ ترص بيطلع معاك المقاس بالظبط زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا لو انت ما خدتش المقاس في البداية وبتركب على خط في النص، ممكن حاجات تتعوج منك. لو انت في الطرف هنا حسيت اللي فيه حاجة ضعيفة، بتأمنها بسيليكون زيادة. هنا بنعمل خلع على قطعة خشب تكون فاضلة، ولما بتطلع مظبوطة معانا وبنتأكد اللي هي تمام وبنجربها على الجبس مكان الخلع، بنبدأ بقى بالصاروخ نقطعها زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا ده بديل الخشب بيبقى سمكه أقل شوية من الفيديو اللي قبل دوت. التاني بيبقى ارتفاعه حوالي 2 سنتي، ده بيبقى الارتفاع بتاعه بيبقى حوالي سنتي. العرض بتاعه 20 سنتي اللي قدام حضراتكم ده. هنا بنبدأ بقى نعمل خلع للجزء اللي في الآخر. زي ما حضرتك شايف كده بنبدأ نركب القطعيات العدلة، وبعد كده بنعمل الجزء اللي فيه خلع. وهنا بنعمل الخلع اللي في الآخر اللي هو على الألمنتين. طبعا أنا فضلت اللي أنا أدخل على الألمنتين سنتي أو حاجة، بيبقى شكله أفضل. مكان فتحة بديل الخشب طبعا مش بتسيبها كده، بناخد لها زاوية من بديل الخشب صغيرة وبنبدأ نلزقها، وتشوف في الآخر تبقى شكلها كويس جدا. هنا ببدأ يعني أعالج الجزء اللي أنا عملته بالصاروخ زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا بيرجع زي الأول، مفيش أي مشكلة، بس الشكل طبعا بيكون شكله محترم جدا وشيك جدا. هنا ببدأ بقى عشان أنا فتحت علب أصغر للأمان يعني، فأنت مش بتفتح العلبة كبيرة، أنت بتفتح علب أصغر وبعد كده بتبدأ توسع العلب بعد ما بتركب. هنا طبعا بقطعة قماش فيها مية بسيطة بتبدأ تنضف بديل الخشب. الحرف بتاع بديل الخشب بيجي أبيض في أوقات كتيرة، فاحنا بنعمل له اللون بتاعه. طبعا ده شغل بقى بيبقى يعني مش كل الناس بتعمله، بس هو يفضل اللي انت تعمله علشان الشكل يطلع احترافي. هنا طبعا لما بتشيل اللزق بعد ما دهنت بيبقى مش باين الحرف خالص. وانت ومعاك اللون طبعا بتبدأ تقفل الفرق بين المربعات ده نفس اللون يعتبر، وبعد ما بتخلص بيبقى شكله طبعا شيك جدا. زي ما حضراتكم شايفين كده اتقفلت وشكلها بقي في منتهى الشياكة. هنا لما بتشيل بقى الستيكر اللي انت حطيته او اللزق، الشكل طبعا بيكون ممتاز جدا. بتبدأ تفنش الحائط وتشيل كل الستيكر، ودي طبعا بتكون اخر حاجة بعد ما بتخلص كل التركيبات بتاعتك والفينش بتاعك. بتبدأ تشيل الستيكر. طبعا اللمعة زي ما حضراتكم شايفين حاجة محترمة جدا. بنبدأ نشيل طبعا الستيل بعد ما بيركب بديل خشب بيصفي معاك حوالي 4 سنتي مش 5 سنتي. هنا طبعا لو انت حابب برضك تقفل الجزء اللي تحت ده بنفس الألوان بتاع بديل رخام، بتكون أفضل اللي انت تسيبها أبيض كده. وزي ما حضراتكم شايفين التقفيل بيكون شكله شيك جدا لما بيتعمل صح. وهنا بدأنا من الزاوية، عشان كده شلنا الطرف، والجزء بتاع المربع بتاع بديل الخشب قفلناه علشان ما يكونش فيه أي فتحات. والشكل زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا ده شكل الأوبن بوك بعد ما بيركب. وعلى فكرة ميزة الأوبن بوك ده ينفع لو ألوان جري زي ما حضراتكم شايفين، وينفع لون البريز بردك بيكون شكله شيك جدا، لان هو اللون يمشي مع البريز ويمشي مع اللون الجري. طبعا ده من قريب شكله في منتهى الجمال، واللمعة بتاعته بتكون يعني مميزة جدا زي ما حضراتكم شايفين كده. وهنا بنيجي للديكور التالت. طبعا الشاسيه ده لازم يتعمل طبعا في الاول،
وأبعاده بتكون 10 سنتي، يعني من أول الشاسيه للحائط 10 سنتي. بتعمل الجنب بتاعه 4 سنتي وبتسيب مسافة 6 سنتي. الستة سنتي دول بيركب فيهم بديل الخشب، وعشان الكهربائي يعرف يمشي الليد ويركب الليد منه. هنا بدأنا ناخد اللوح. طبعا انت ممكن تشتغل بطريقتين، ممكن تحط اللوحة الأول بديل الرخام وتبدأ ببديل خشب، أو العكس مفيش مشكلة. زي ما حضراتكم شايفين بدأنا نقطع بنفس الطريقة وبنراجع على المقاس، ولما بنتأكد المقاس صح بنحط اللزق، علشان بعد كده بنبدأ نحط السيليكون على اللزق علشان نقدر نطبع بكل سهولة. وطبعا انت لما بتطبع بتقطع أصغر شوية زي ما حضراتكم هتشوفوا كده. هنا بيطبع معاك المقاسات من غير ما تاخد مقاس ولا حاجة، بتكون الطريقة سهلة جدا. بتبدأ تقطع داخلي، مش بتقطع المقاس كله، وبتخليك أضمن لما بتركب تقدر تقطع براحتك بعد كده مفيش أي مشكلة. زي ما حضرتك شايف كده بتقطع مكان العلب، وأنا بقطع يعني في كل شغلي بقطع أصغر شوية، وبعد ما بثبت بوسع العلب براحتي مفيش أي مشكلة. بنيجي نحط السيليكون العظم التركي. زي ما حضرتك شايف بتشتغل زجزاج أو بتشتغل بتوزع زي الطريقة اللي قبل كده مفيش أي مشكلة. أي لوح بياخد 2 سيليكون عظم تركي، وده طبعا عشان الثبات يكون بطريقة كويسة جدا. زي ما حضرتك شايف كده مهم تمشي على الطروف، ودي أهم نقطة علشان الحروف كلها تمسك كويس. بتبدأ تثبت. طبعا يفضل لما بتثبت بتحط أي حاجة تحت اللوح، أو بتجيب مشابك وتحطها على الطروف. بس لو انت ما معكش مشابك كبيرة، بتبدأ تحط أي قطعة خشب لمدة نص ساعة كده، لحد ما يبدأ اللوح يثبت في المكان اللي هو مظبوط عليه زي ما حضراتكم شايفين. طبعا واللزق ده عشان الطروف تمسك كويس. هنا بنبدأ ناخد مقاس بديل خشب وبنقطع بديل خشب 17 سنتي. ده فيه طبعا كيرف من النص او بومبي كده في النص، شكله برضك ظريف. بنقطع او اي مكان بنقطع بنبدأ فيه بديل خشب، بنقطع الحرف بتاعه علشان نبدأ مظبوط، ما يكونش الطرف ده باين وشكله مش هيبقى حلو. بنوزع السيليكون زي ما حضراتكم شايفين كده. بنبدأ نثبت. طبعا انا بقطع الطرف علشان ابدأ يكون الشغل بتاعي مظبوط، ويبدأ بمربع خشب ما يبدأش بحرف كده ابيض من بديل الخشب. هنا ببدأ اثبت زي ما حضراتكم شايفين كده. ببدأ امشي بالشرائح بتاعتي، وبعد كده باجي عند الخلع اللي جوه ده ببدأ اخد مقاساته علشان اقطعه على القطعة بتاعته زي ما حضراتكم شايفين كده. مهم تركز في المقاسات دي علشان اي حاجة هتقطع غلط بتبقى طبعا شكلها مش حلو. وطبعا الحاجات دي بتيجي على القد مش بتجيب زيادة. فانت عشان الحاجة دي بتبقى غالية شوية، فانت ركز اوي في المقاسات علشان تعمل الحاجة مرة واحدة وشكلها تطلع شيك. بنبدأ نركب بقى الشغل بتاعنا. طبعا القطعتين اللي بيركبوا في الاخر دول يركبوا، ويفضل يركبوا مع بعض، لان انت لو حطيت اخر قطعة دي في الاخر خالص مش هتعرف تركبها. فانت يفضل ان انت بتعمل اخر قطعتين دول يركبوا عشق معشوق قبل ما يتثبتوا على الحائط. هنا بنبدأ نقطع الاجزاء اللي فوق، وطبعا احنا هنا هناخد لحد نص الحائط تقريبا. فانت بتظبط بقى شوف كام شريحة حطيتها فوق، وبتحط نفس طبعا العدد الشرايح تحت زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا الحائط الاولاني احنا كملنا الحائط كله، ودي فكرة تانية علشان تشتغل بالفكرة اللي تعجبك. بنبدأ نقطع طبعا الشرايح اللي بتبقى في الجنب، دي بتخلي الشكل شيك جدا، وهتشوف دلوقتي. وبعالج لك برضك الزاوية بتاعتها علشان تطلع شكلها شيك. بعد ما بتحط السيليكون بتبدأ تثبتها. طبعا لما بتثبتها بيكون الزاوية بتاعتها فيها جزء أبيض، هوريك تعالجه ازاي دلوقتي. زي ما حضراتكم شايفين كده بتجيب نفس الألوان، طبعا ألوان رسم وبنجيب نفس الدرجات وبنبدأ نلونها
بتكون شكلها شيك جدا زي ما حضراتكم شايفين كده. بنبدأ نفنش الحائط ونشيل كل الستيكر اللي على بديل الرخام. طبعا برضك دي فكرة جميلة ممكن تنفذها وشكلها بيطلع شيك جدا، وممكن تغير الألوان براحتك خالص، مفيش أي مشكلة. وكده بنبدأ نفنش الحائط. طبعا أتمنى يكون الفيديوهات عجبتكم، وزي ما حضرتك شايف الحامل تجربه يدخل ويطلع بسهولة علشان لما تيجي تركبه ما يضايقكش. لو انتم مهتمين بالديكور والديكورات الحديثة وانت شايف المحتوى مفيد، ما تنساش تعمل لايك. لو انت مش مشترك معنا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. اشوف حضراتكم على خير فيديو القادم ان شاء الله.